وهينا قاعدين بنعمل لاولادنا اكل. ليش؟ ايش هالاجرام؟ ايش هالارهاب؟ احنا بقول عنا ارهاب؟ احنا بنخلي الناس نايمه، اولاد نسوان باولاد صغار نايمين وبنهيل العماره عليهم؟ احنا من عمار الشيك، احنا دين واسلام، بنفكرش بهيك بالمره، ولا فينا اجرام ولا فينا ارهاب. احنا بدنا نعيش بامان وبدنا اولادنا يحسوا بالامان، بدناش اشي.